هذا مقطع اليوم أنا أسوي هذا في كمبيوتر ويندوز 10 وشبكنا سلك HDMI تمام. طيب الحين لو شغل أي مقطع أوكي هو ما في طلع صوت. شوف أنا مثلا أنا أسوي الحين أنا أجرب صوت، شوف ما يطلع صوت ما في شيء تمام. طيب ليش كذا؟ عشان أنت لو شبك HDMI هذا ودي صورة وصوت من الجهاز. طيب أنت لازم إذا تبغى لازم أنت تطلع الصوت من هنا، لازم أنت أختار سماعات من الكمبيوتر. طيب كيف أنت تختار؟ أنت أضغط من هنا من فارة يمين، روح Open Sound Setting يعني إعدادات حق الصوت تمام. أوكي بعدين هنا شوف هنا هذا انجليزي بس من عربي اوكي يجي كذا. هنا في اثنين موجود، هذا ايسر SVG هذا حق بروجيكتور تمام. انت استخدم هذا اوكي تمام. هذا حق الكمبيوتر. الحين شوف جرب اوكي شوف اطلع صوت. يعني من هنا انت تقدر تظبط اعدادات وتطلع صوت تمام. هذا طريقه انت كيف تغير اعدادات حق صوت من الجهاز اذا هو ما يطلع صوت من الكمبيوتر. السلام عليكم.